وقبل ما نبدأ الخبر بنرجو من أصدقائنا ومتابعينا الإعجاب بالفيديو علشان نوصل لأكبر شريحة من الجمهور الزملكاوي، وشكرا مقدما على دعمكم. استعدادا لمباراة المقاولين العرب، خطة كارتيرون مع هؤلاء اللاعبين. الجهاز الفني لنادي الزمالك بقيادة الفرنسي باتريس كارتيرون قام بوضع خطة للاعبين الدوليين العائدين من منتخب مصر والذين شاركوا مؤخرا في بطولة كأس العرب التي أقيمت في قطر. هذه الخطة من جانب كارتيرون بتتمثل في القيام باستشفاء لكافة اللاعبين الدوليين بما فيهم الثنائي التونسي حمزة المثلوثي وسيف الدين الجزيري، وذلك استعدادا لاستئناف بطولة الدوري بمباراة المقاولين العرب يوم الثلاثاء القادم. واستقر كارتيرون مع الجهاز المعاون على خضوع اللاعبين الدوليين للتأهيل والاستشفاء بمجرد انضمامهم لمعسكر الزمالك. وعادت اليوم بعثة منتخب مصر إلى القاهرة قادمة من قطر حيث المشاركة في كأس العرب.